مجلس دی هم تقریب دی هغه همیت ما خرابوي ها هغه له خلق راوړي او د سرمنده د ورځې متعلق څه ترتیبات او هدایات دي अब سبا تاسو ته ان شاء الله ولې زوې ان شاء الله د دستار د ورځې نور امتحان تاسو خالی اتوار ګل هغه کېدل درې ورځې امتحان دی خالی اتوار ګل سبب کی ان شاء الله خالی اتوار ګل امتحان دی نه چهارشنبه زیارت جمعه خالی دا 15 ورځې تاسو چټي ده او هغه 15 چې تاسو چټي ده نو هغه کې دا مهرباني وکړئ چې هغه کې فضول مګر وي ها ځکه دا سره 15 ورځې د احتیاط کې یو خو دې خورون ته مزه بازارونه تا ځکه کال بعد وخت کې چې تاسو پولیس مونږ نه شي پچاو خایو جنابتي کارو خایته دي د دستار باندې هغه لوی مقصد نه به تفویض راشي دا د پولیسو په خبره بازارونو کې خطر مګر دی بازارونو د دې په کار هغه څو ورځې گزارو کې تاسو دلته په بازارونو کې چکرې نه لګوي او زنور هدایت سبا د تدلل کو دوبر پسې بسم الله الرحمن الرحیم باب كيف أمر النبي صلى الله عليه وسلم الحديث قال عبد الرحمن بن عوف كان النبي صلى الله عليه وسلم بيني وبين صاحب الذي لما قد الله هجرت نفس لا مواقعات دي فريوها وقال ابو جهل النبي صلى الله عليه وسلم يتكلم في الجلال وإذ قال حدثنا محمد بن قال حدثنا سفيان بن حبيب الحارث رضي الله تعالى عنه قال الإمام الرحمن بن عوف مدينة قال النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين صاحب الذي لم قليل قال عليه أن لا تفروا أهله وقاله فقال الأنصاري والفيل تطلع إذا ترى أهل ومن نموما أهل نموت صد وقت ديوغر قوما بارك الله لك ذلك وما لك سلم على كتب والمحسن من أحسنات الوطن قال النبي صلى الله عليه وسلم قال يعني وعليه وقت من سبت فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا عبد الرحمن قال يا رسول الله أنت تزوجه لما قال على ما سبت يا قال والمنوات بذلك فقال النبي صلى الله عليه وسلم أولي ولا بشاهد باب وإني قال حدثني حامد بن عمر عن بشر بن وقال حدثنا باب إسلام عبد الله بن سلام بعد الهجرة يا باب التصديق عبد الله بن سلام للنبي صلى الله عليه وسلم بعد الهجرة شرطي قال حدثنا عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه عن بلغه بكر النبي صلى الله عليه وسلم مناسب بمكة يرشيب زيادة تصديق عن الهجرة القدام فأتاه يسأل وأتى فقال إن ذلك فلا يعلم إلا مما أولى السادسات وما أول ما يأخذ من الجنة وما بعد ولد يدعو إلى فيه وإلى مشابهة أبيه قال أخبرني به بالآن فقال مثلا إذا تعبوا به من الملائكة فنحاول أن تستعمل فلا تخصرون المسجد إلى الأول وما أمر أول بعد يأخذ على الجنة فزيادة البيت فحول بوحوده وقال الذي لا ترك الماء رجل ماء المرأة نظرا وإذا ترك الماء المرأة ماء رجل نظر ولدا فلا أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله قال يا رسول الله إن اليهود ممكوث فسألوا عني قبل أن يموت الإسلام فرجع اليهود فقال النبي صلى الله عليه وسلم أيها عبد الله بن ذلك وقال خيرنا وعبد الله بن خيرنا وأفضلنا وأفضلنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم من عبد الله بن ذلك قال أعوذ الله بذلك فعاد عليه فقال مثل ذلك فخرج إليه عبد الله فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله قال سلمنا وبشرنا وتنفذوا فقال أنا كنت أخاف يا رسول الله قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن عمرو فسمع ابي عبد الرحمن بن مسلم قال قال شيخ من ذلك وسجد فيها فقلت سبحان الله فيصبح هذا قال سبحان الله والله قد يكون هذه السنه كما روى احد فأجل أقرأ في فقال سلم النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا وهذا أثر في قولتي أثر هذا كان فقال ما كان ينسي فليس به بأس وما كان ينسي فليس به النبي صلى الله عليه وسلم المدينة لا مناسبة شوام وتبيتنا كما فتره بينه كما ضمانيا نعد بيننا كما فقال عنده وقال سبحانه وتعالى فقال سلم عليك النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ونحن نحن نتبايع أو قال الشمس حاجة قولهم بأعتاب كنيسية قولية بيد النهاء وها شابتي يعني يهود من النبي صلى الله عليه وسلم كلمة مدينة أمان وقالوا يهودا وما فالوهود ناكم من أخارج السائر وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا قوة محمد بن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو أمن بأن يرسله إلى عمل به يهود لا سمرا ورسول المؤمنين في شابتي وبه قال حدثنا أحمد بن محمد بن عبيد بن مسلم قال حدثنا محمد بن مسلم قال أنا أقول أبي عمر أبو عبيد أبو عبيد عن سيد بن قال سيد الشهر العظيم رضي الله تعالى عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم وإذا أسمع الهدى وما عشرا يسوق
وقال النبي صلى الله عليه وسلم أحق بقوله ما قال بقوله وبه قال حدثنا زياد بن علي وقال حدثنا وسلم قال حدثنا أبو بشر عن سعيد بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولم يكن يتم عشرة فقال هذا هو اليوم الذي أنزل الله فيه وتوليت إلى عنه ونحن نصوم تعظيما له فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولادي وتعليم كما قال بسويه وبه قال حدثنا عبد الله يعني يستعمل الزهري قال ابن يعقوب الله بن إلى وصل عن وصيلة ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجلس عنه وكان يجلس يقول رسوله وكان مستمع في الرسول وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعيد الله فقال عليه السلام لما لم يقال فيه شيء فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقول تكال هجرت نفس ځکه بیا د یهودیانو سره مشابهت راځي او اهل مکه سره خو بیا نه راځه مکه کې پاتې شو هذه مناسبة يهوديان وكفروا ببعضه ممكن نعود النبي كريم صلى الله عليه وسلم دي بس سبب خلاص ان شاء الله صلى الله تعالى على محمد وعلى اله وصحبه